انا بقى هقول ايه يا فرعون من فرعونك قلب ما لقيتش حد يلمني الساعه 4:30. كلمت جوزي على التليفون زي اي ست بتكلم جوزها على التليفون قبل الفطار، وطبعا السؤال اللي بيساله هتفطرينا ايه النهارده يا ماما؟ والاجابه كانت كالتالي: محشي يا حبيبي، محشي بتنجان ومحشي ورق عنب. قال لي ما شاء الله عامله لنا محشي. صاحبه كان قاعد جنبه: باشا انا معاك النهارده، والتاني: باشا وانا معاك النهارده. جماعه انتوا فاهمين غلط، دي الحله دي مقاس 20. والله يا فندم مقاس 20، هي فيها نص كيلو بتنجان يعني. ودي يا فندم بصوا، ودي يا فندم والله مقاس 24، فيها اقل من نص كيلو ورق عنب. التاني بقى: طبعا يا باشوات الفطار عندي النهارده. بصوا بنات والله العظيم انا مش بكذب، الساعه 4:30. يعني انا بقى كساره اعمل ايه؟ اخد طريق رضوى الشربيني واعمل له بلوك، هو بقى بحياته بعياله بدنيته بفطاره، ولا اعمل زي ياسمين عز فرعوني؟ انا بقى هقول ايه يا فرعون من فرعونك قلب ما لقيتش حد يلمني الساعه 4:30. شيطاني بيقول لي يا ساره سيبي البيت وامشي، ده شيطاني. لكن بقى ضميري الحي بيقول لي ساره انت ست البيت، ايه المشكله يعني الساعه 4:30؟ ايه المشكله صحيح؟ ساعه ونص يا ساره هتلحقي تعملي حاجات كتير، اللي هم ايه الحاجات الكتير؟ وهنا خدت القرار اني ابطل ولوله واشتغل على طول. بصوا يا بنات انا كنت ناويه اعمل الفطار ده شويه المحاشي دول ومعاهم كيلو من الريش كنت مطلعاه من الفريزر من قبلها بيوم، وكان فاكك زي ما انتم شايفين كده. طبعا ده ما يكفيش تماما. كلمت الجزاره عندي طلبت منهم فراخ، قالوا ما عندناش فراخ، فطلبت كيلو كمان من الريش وكيلو من اللحمه المفرومه وكيلو من اللحمه الحمراء. طب هعمل ايه طيب؟ ما انا كمان كلمت فرارجي تاني وقال لي ان هو خلص الساعه 4:30 يا جماعه، مفيش حاجه. شوفوا يا بنات كمان انا كنت بسيح زبده، مش بس كده ان انا عندي فطاري، لا ده انا كمان كنت بسيح زبده. بصوا بقى يا بنات انا عملت ايه. جبت حبتين كبار من الطماطم وقطعتهم وضربتهم في الكبه وصفيتهم في المصفى، حطيتهم في مصفى كده عشان اصفيهم وعايزه ميتهم. لو انت عندك الكبه الكبيره استخدمي كله على بعضه، يعني الطماطم مع البصل مع الفلفل. انا بعد ما خلصت الطماطم فرمت تاني بصل، وبعد البصل هفرم كمان فلفل. زي ما قلت لك لو عندك الكبه الكبيره افرمي كله مع بعضه، لكن انا الكبه الكبيره كانت في المحل فاستخدمت الكبه الصغيره كل حاجه لوحدها. طماطميتين وبصلتين وقرنين فلفل رومي، حطيت عليهم شويه ملح وقعدت انزل كل ميتهم لان انا عايزه ميه الكلام ده، وقعدت اصفي فيهم كده. وبعدين رفعت حله على نار عاليه ونزلت فيها بقطع اللحمه، ما انا قلت لكم ان انا طلبت كيلو قطعه حمراء، سبتها بقى علشان تتشوح. وعلى ميه البصل والطماطم والفلفل نزلت بفلفل وملح ورشه من جوز الطيب، رشه من السبع بهارات، ومعلقه كبيره من الزبادي، معلقه كبيره من الخل، معلقه كبيره من دبس الرمان. الخلطه دي هتدعولي عليها لما تعملوها وتنزلوا فيها بقى زي كده بالريش. طريقه الريش دي يا بنات جباره، والتتبيله دي ملهاش وصف. بقى لو سبتيها 3 4 ساعات، انا ما سبتهاش حتى 5 دقايق، ما كانش فيه وقت. اللحمه هي على النار، انا سايباها بس تاخد لون كويس من الجنبين على نار عاليه، وكل اللي ضفته رشه فلفل اسود. وهنا بقى بفرش فرشه ورق العنب، طبعا انا كنت مجهزاه بس مش هينفع عشان عندي ضيوف، هنقله بقى من الحله دي للحله دي. شرايح ليمون، شرايح بصل، وهبتدي اخد بقى اللحمه انا مش بسويها، انا بخليها بس تحمر على الجنبين. باخد اللحمه كده وبرصها، بتبقى طبقه محترمه كده. وعلى فكره يا بنات دي قطع لحمه من الكولاطه، للناس اللي قالت لي قبل كده ساره احنا مش عايزين ستيك، القطعيه دي اسمها كولاطه. برصها كويس كده، ومكان اللحمه بنزل بميه مغليه عشان نعمل الشوربه اللي هنسقي بيها المحاشي. وكان عندي حته ماسوره صغيره حطيتها كده عشان تعمل شوربه، وبدات اخد ورق العنب وارصه علشان الاكل يكون كويس. بصوا يا بنات انا ما عنديش اي مشكله اني اعزم ناس، بالعكس ده انت بتفطري صايم، دي حاجه كبيره جدا عند ربنا. انا قصتي بس في الوقت، عرفوني قبلها، انا ما عنديش اي مشكله. بصوا يا بنات انا هنا بسقي البتنجان. بعد ما بسقي البتنجان دي الشوربه اللي كنا حاطين لها بس خلطه محشي وفلفل اسود، ببدا هنا اضيف دبس رمان وعصير ليمون واقلب واسقي بيها ورق العنب، لان البتنجان ما ينفعش نضيف عليه دبس رمان ولا ليمون، بتبقى شوربه محشي عاديه. غطيتها كده بالاطباق وسبتها علشان تستوي. طبعا المحشي ده مش هيكفي، فعشان كده انا قاعده 3 كوبايات من الرز البسمتي، بنقعهم في ميه مغليه ومعلقه كبيره من الخل، بنقعهم 10 دقايق بالظبط، وبعدين بصفيهم بغسلهم وببدا بقى اطبخهم. وبرفع الجريل على نار عاليه، جريل، طاسه، صينيه، ايه الموجود عندك. صحيح يا بنات البنات اللي بتسالني على الطقم الموف ده، يا بنات ده طقم كيتشنوفا، انا بظهر بالطقم ده بقالي اكتر من سنه وشويه. ده طقم كيتشنوفا 13 قطعه، وقلت لكم قبل كده ان هو اكتر من هايل ممتاز. عشان اكتر من بنت بتسالني على الطاسه وانا ما شفتش الاسئله دي، هو انت مش عايزه تقولي على نوع الطقم ليه يا جماعه؟ انا ما شفتش السؤال، يعني اول ما شفت رديت على طول. ودينا بقول اهو كيتشنوفا كيتشنوفا. اول ما الجريل يسخن برص الريش جنب بعضها بالشكل ده. وهنا هعمل الكفته، كيلو من اللحمه المفرومه، واخدت عليها معلقتين كبار من التفل بتاع البصل والفلفل والطماطم، ونزلت عليه بمعلقه صغيره من الفلفل الاسود، رشه من بهارات الكفته،
ورشه من السبع بهارات، ومعلقه صغيره من البيكنج باودر، ومعلقه صغيره من الملح، وطبعا ما تنسيش 3 معالق كبار من البقسماط المطحون. وقلبي الكلام ده كله مع بعضه كويس جدا، ايد هنا وايد هنا وايد هنا. وربنا يبارك لها ام عمر حبيبتي، دي قريبتي جايه من البلد عشان تكشف على عمر، وقاعده معايا. لما لقيتني محتاسه كده وقفت معايا عشان تساعدني. مفيش وقت يا بنات، الساعه بقت كام؟ اول ما الريش اخدت لون قلبت على الوش التاني. زي ما قلت لكم يا بنات، بضيف 3 معالق كبار من البقسماط المطحون على الكفته، وبفضل اقلب كويس كويس. المفروض ان انا ادخلها التلاجة تتشمع، بس مفيش وقت، على طول بدات اسيخها. زي ما انتم شايفين كده، الريشه الاولانيه طلعتها ونزلت بقطعه تانية من الريش. الريش الاولى اللي هي بالعظم دي كانت عندي في الفريزر، لكن الريش التانية دي اللي متشاله من العظم دي كانت من المحل. جبت صينيه كبيره عندي وفرشتها كويس من تحت بورق الومنيوم. ورق الالومنيوم لما افرشه من تحت ومن فوق كمان واقفل بيه كويس هيخلي الحاجه تستوي معايا بشكل سريع. ما هو مفيش وقت يا بنات. بصوا، ايد بشتغل هنا وايد بشتغل هنا. عملت ايه بقى؟ شلت كمان الريش دي ونزلت بقطعه تانية من الريش. حاولي كده ان انت ايه يعني، سمي بالله واقري الاذكار كده، خلي الاذكار على لسانك وقولي يا رب، وربنا يا رب ايه هيكبر بخاطرك ويخليكي دايما رافعه راس جوزك كده. وهتعملي ايه؟ ما هنقول ايه، معلش. فرشت طبقه من الطماطم وطبقه من البصل. بصوا يا بنات، انا ما عنديش اي مشكله زي ما قلت لكم، ده انا يعني اللي يجي ده على عيني وعلى راسي. بس انا نفسي اعمل حلويات، يعني كنت اعمل بطه كده حلوه. يعني انا ما لقيتش غير الحاجه اللي موجوده في المحل. رشيت شرايح الطماطم والبصل بفلفل اسود وملح، وبدات انزل عليهم كده بقطع الريش. رصيهم كده علشان الصينيه تاخد كل الكميه. انا عامله 2 كيلو يا بنات. طريقه الريش دي هتعجبكم جدا، وعلى فكره تنفع للستيك، تنفع للفيليتو، تنفع لقطعيات كتيره من اللحمه. بس اهم حاجه ان العجل نفسه يكون صغير مش عجوز. بصوا الجمال بقى، بسم الله ما شاء الله. جبت ورق الفويل وغلفت الصينيه كويس جدا من فوق ومن تحت. وعلى فكره يا بنات، انا قبل ما ابدا في اي حاجه انا شغلت الفرن على درجه حراره 200 عشان الفرن يكون سخن وانا بدخل فيه الكفته وانا بدخل فيه الريش. دخلت صينيه الريش الفرن وجبت صينيه تانية ودهنتها بسيط من الزيت، ومسكت مسن السكاكين. ده انا جايباه علشان اسني بيه السكاكين، بس بقيت استخدمه على طول لتصبيع الكفته، انا بموت فيه اصلا. والميه اللي جنبي دي ميه البصل، حطيت فيها رشه ملح ورشه فلفل اسود، وبنزل ايدي فيها كده وابلها كويس علشان اصبع الكفته بيها. بتدي طعم بسم الله ما شاء الله تحفه. دخلت صينيه الكفته الفرن وعملت صوبيا. ما ينفعش افطار من غير صوبيا، احنا ناس بتعشق الصوبيا، واللي بيشرب صوبيا عندي بصوا بيجي يطلبها تاني وتالت ورابع. انا عملت لهم صوبيا ونزلتها لهم. يا جماعه، الناس ما بتفطرش هنا في البيت، بتفطر في المحل مع جوزي. ووريكم اللحمه المتعصجه عشان اوريكم دي الحاجه اللي تزعل بقى، ان انا كنت عايزه اعمل صينيه جلاش كده حلوه وما لحقتش، مفيش وقت. الفرن قدامكم اهو، في الكفته، شايفين الكفته وجمالها، وفي الريش. بشيل بقى الورقه كده، ورقه الفويل، علشان ارفعها تحت الشويه. كان طعمها عالمي. رفعت رف الفرن فوق شويه وقفلت الفرن وشغلت الشوايه عشان الكفته والريش تاخد لون صح. ربنا يبارك لها بقى توته الغاليه حبيبتي، كانت بعتالي شويه الممبار دول، هي عارفه اني بحبهم، وكانت عامله ممبار وانا مش موجوده فشالتهم لي. قالت لي سرق ليهم كده ومزمزي بيهم. ربنا يبارك لها، نفعوني بقى جدا طبعا. قالتهم هنا الرز البسمتي بنات، شويه زيت وانزلي بالبصله تدبل، انزلي بالرز شوحي كويس، بياخدش معاكي وقت. وهنا المحشي البتنجان. بصوا بقى، يعني انا مش اقوى من البوتاجاز، ولا انا عندي عين تانية، هم 5 عيون وكنت مشغله عيني هناك 6، اعمل ايه تاني؟ وعملت شويه شوربه لسان عصفور وشويه ملوخيه. ويلا بينا بقى نفرش صينيتين محترمين كده عشان ننزلهم المحل للرجاله. بصوا بقى، اول صينيه شايفين الرز نازل، مفيش رزايه لازقه. انا ما اقولش على حله حلوه ولا اي حاجه حلوه غير بعد ما استخدمها مره واثنين وثلاثه وعشرة وعشرين. يلا انزلي بالكفته يا سوسو، يا جمالك يا كفته سوسو. عايزه اقول لكم انا عملت صينيتين من دي كانوا تحفه. انزلي بقى بالريش. هم كلوا بعد الفطار ب10 دقايق، يعني بعد ما الاذان اذن ب10 دقايق. اعمل يعني هنا اقوى من النار؟ مفيش في الدنيا افضل من صواب افطار صايم. بس اعمل ايه طيب؟ يعني مش لاحقه، قولوا لي قبلها. طب بصراحه يا بنات، مين بتتحط في نفس المواقف دي زي يعني؟ على فكره الموقف ده انا اتحطيت فيه اكتر من 4 أو 5 مرات. انا قلت لكم مره ودي تاني مره، بس ما قلتلكوش على الباقي. بالله عليكم قولوا لي في الكومنتات مين بيحصل لها زي ما بيحصل